عاصفة شتوية تاريخية تضرب الولايات المتحدة من تكساس إلى نيويورك، شلل المطارات، مدن متجمدة، وانقطاع الكهرباء عن مئات الآلاف، وفيات بسبب التجمد، فوضى مرورية، وأيام سوداء في تاريخ الطيران الأمريكي. مشاهد أقرب إلى الكوارث الطبيعية تعيد للأذهان أقصى شتاءات القرن. Holy shit! Holy shit! السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعين الكرام، تشهد الولايات المتحدة الأمريكية منذ أيام واحدة من أعنف العواصف الشتوية القطبية في السنوات الأخيرة، عاصفة وصفت بأنها غير مسبوقة من حيث الاتساع والقوة وشدة التأثير، حيث امتدت من جنوب البلاد مرورا بولايات الوسط وصولا إلى الشمال الشرقي والساحل الأطلسي، مخلفة حالة طوارئ واسعة وخسائر بشرية ومادية جسيمة وشللا شبه كامل في قطاعات الطيران والنقل والطاقة. كانت مدينة نيويورك في صدارة المناطق المتأثرة بالعاصفة الثلجية المعروفة باسم فيرن، حيث ضربتها بقوة كبيرة وغير معتادة، وسجلت تراكمات ثلجية قياسية في سنترال بارك وأجزاء واسعة من مانهاتن، وصلت سماكتها إلى نحو 40 سنتيمتراً، وهو مستوى نادر لم تشهده المدينة منذ سنوات طويلة. المشهد كان صادماً بكل المقاييس، تجمد أجزاء من نهر هودسون ونهر الشرق إيست ريفر مع ظهور كتل جليدية عائمة شوهدت بوضوح من العبارات القادمة من نيوجيرسي وبروكلين. انخفاض حاد في درجات الحرارة مع رياح قطبية جعلت الإحساس بالبرد يصل في بعض المناطق إلى ما يقارب 37 درجة مئوية تحت الصفر. وأكد عمدة مدينة نيويورك وفاة 5 أشخاص نتيجة التجمد في الشوارع، معظمهم من المشردين أو ممن تعرضوا لظروف مناخية قاسية دون مأوى. وصف هذا اليوم بأنه من أصعب الأيام في تاريخ الطيران الأمريكي من حيث حجم الإلغاءات والفوضى التشغيلية. مطار لاغوارديا شهد شللاً شبه تام مع إلغاء ما يقارب 85% من الرحلات المجدولة، إضافة إلى إغلاق بعض المدارج خلال فترات متقطعة بسبب تراكم الجليد. مطار جون كينيدي الدولي تم إلغاء أكثر من 1200 رحلة جوية، أي ما يعادل نحو 65% من إجمالي جدول الرحلات، مع تقارير عن إغلاق مؤقت لبعض صالات السفر، احتمال توقف خدمة إير ترين في حال زيادة تراكم الجليد. وأكدت شركات الطيران أن عملية التعافي الكامل وعودة الجداول إلى وضعها الطبيعي قد تستغرق ما بين 3 إلى 5 أيام نتيجة تكدس الطائرات والركاب وأطقم الطيران. وخلال عطلة نهاية الأسبوع وحدها تم إلغاء أكثر من 10,000 رحلة جوية في مختلف أنحاء الولايات المتحدة.
لم تقتصر آثار العاصفة على الشمال الشرقي فقط، بل امتدت إلى ولايات الوسط والجنوب. في ولاية ميشيغان وقع حادث تصادم جماعي ضخم شمل أكثر من 100 مركبة على الطريق السريع انترستيت 196 نتيجة تساقط الثلوج الناتجة عن تأثير البحيرات العظمى. أصيب ما بين 9 إلى 12 شخصاً دون تسجيل أي وفيات في ولاية تينيسي، وتحديداً مناطق فرانكلين وناشفيل. تسببت العاصفة الجليدية في انهيار آلاف الأشجار، سقوط أعمدة وخطوط الكهرباء. مشاهد وصفت بأنها أشبه بساحة حرب، وسجلت حوادث خطيرة بعد اندلاع ألسنة لهب من خطوط كهرباء سقطت على الطرق العامة، ما زاد من خطورة الوضع. ومن أخطر تداعيات العاصفة تأثيرها المباشر على شبكات الطاقة الكهربائية. أكثر من 800 ألف شخص في مختلف الولايات الأمريكية أصبحوا دون كهرباء. الجليد الكثيف أدى إلى أحمال زائدة على الشبكات وانكسار أعمدة الطاقة مع تضرر محولات كهربائية رئيسية. وحذرت السلطات من أن استمرار موجة البرد قد يؤدي إلى تفاقم الأزمة وتأخير عمليات إعادة التيار. في مشهد غير مألوف، تحولت مناطق واسعة من شمال ولاية تكساس إلى لوحة شتوية بيضاء، حيث غطت الثلوج مدينة دالاس بالكامل. تعطلت الطرق وأغلقت المدارس والمؤسسات. ارتفعت معدلات حوادث الانزلاق بشكل ملحوظ. أعلنت حالة طوارئ في نحو 20 ولاية أمريكية، من بينها نيويورك، نيوجيرسي، بنسلفانيا، فرجينيا، تكساس، جورجيا وأركنساس. تمتد العاصفة لمسافة تزيد على 3200 كيلومتر، وتؤثر بشكل مباشر على حياة أكثر من 230 مليون أمريكي.